انت عارف يا حسام، انا مم. مش قادر استنى اليوم اللي اسمع فيه الجمهور بيقول مي دو مي دو مي دو. عبط والله العظيم، عبط. يلا لا بس يا جماعة احنا يعني هنشوف العجائب في الكرة المصرية يعني قدام، بس هنتكلم كلنا عن الموضوع ده والله في الرياضه وهنتكلم. المصريه عامه يعني. اه فهو انت احسن حاجه عندك ان احنا الحمد لله جبنا ايه، جبنا واحده ذهب، جبنا واحده سيلفر، فطالعين بحاجه. كابتن احمد الجندي، ساره سمير، ألف الناس مبروك. الحلوه اللي مشرفيننا ورافعين راسنا. انت عارف ان هم كانوا شايلين العلم؟ ها ده كانوا عارفين اللي فيها يعني، هم اللي هيروحوا يجيبوا لنا واضح كان واضح يعني، واضح ان البعثه كلها عارفه الموضوع يعني، ما عدا احنا يعني. ما علينا. بس الاولمبياد خلصت، الدنيا حلوه، الكوره خلاص بقى الاسبوع الجاي. الدوري راجع. بس خلاص هي بس باظت خلاص هنا. ليه؟ لا مش درجه نرقص. ليه؟ عندنا برضو كشف حساب اخير، شويه كلام بقى على بدايه الدوري اللي داخل علينا. ليفربول حبايبي حبايبك. اخواتي، يلا بينا يلا بينا. يلا بينا. ازيكم يا جماعة؟ السيت اب جديد، في حد ناقص. امير حد ناقص؟ أوه. امير ناقص يا جماعه مننا، معلش هو في مصر هيبقى مش موجود معانا كام حلقه جايين، بس بدل امير جبنا يافطه جديده بتنور. والله يعني ممكن فاكر ان انت فكيت امير بيافطه، دي حاجه مشكله بس تمام. لا بس حصل خير. طبعا شكرا لاصدقائنا نيون باي نيون لليافطه الجميله دي، هنحط اللينك بتاعهم في الكومنتس لو عايزين تجيبوا منهم يافط حلوه زي دي. النهارده هنتكلم عن حاجات كتير، هنتكلم عن ليفربول كشف حساب ليفربول. يلا بينا. ومعانا مشجع ليفربول الكبير علي جلال. قول لنا علي، اخبار ليفربول ايه؟ والله اخبار ليفربول، لو انت يعني من الناس اللي بالنسبه لك الاخبار عباره عن ترانسفيرز بس، احنا ما فيش. احنا على الله. عندنا زوباميندي، بس عايزين نبيع كارفاليو علشان نلم القرشينات عشان نروح نجيبه، فهنيجي لحته الترانسفيرز دي بعدين. بس ممكن نتكلم عن الاربع ماتشات الوديه اللي ليفربول لعبهم في التحضيرات للموسم الجديد، والنتائج اللي عملها، لان هي نتائج حلوه. ولعب 5 عامه، لان هو في نفس اليوم لعب سيفيا ولاس بالماس باين ولا، ولعب الاثنين بتشكيلتين مختلفتين يعني. فلو هنتكلم على اللي احنا شفناه لغايه دلوقتي، ليفربول واضح ان هو وضعه تمام، كسب كل الماتشات الوديه اللي لعبها ما عدا ماتش واحد اتعادلوا. في شكل الفريق، ما فيش كوارث، بس في نفس الوقت ما فيش صفقات. هل يعني ارني سلوت شايف ان هو بدأ، يعني احنا قلنا اول ماتش شفناه ان كنا حسينا ان في حاجات كتير مشابهة لستايل بتاع يورجن كلوب مع ليفربول، بس اعتقد بعد كام ماتش دلوقتي بدأنا نشوف طابع خاص لارني سلوت مع ليفربول. ايه رأيك في الاختلاف ما بين الاتنين دول؟ ده حقيقي. وبعدين هنرجع شوية لورا. هو برضو في نفس الوقت انت هتبص لها ان ارني سلوت اكيد مش هيجي يقول للعيبه انسوا كل اللي انتوا اتعلمتوه تحت يورجن كلوب وهنبدا من اول وجديد، بالذات ان هو دلوقتي شغال باللعيبه بتاعه يورجن كلوب مش لعيبته. فهو حتى لو حابب يغير الستايل ويبعد قوي عن ستايل يورجن كلوب، مش ده وقته. ده وقته ان انت تبدا تعمل ترانزيشن. ففي حاجات في لعب ليفربول اتغيرت تمام. يعني في diagonal passes كانت من السيجنتشرز بتاعت مثلا او هي البساطة العرضية الطولية دي كانت بتتلعب كتير جدا ايام يورجن كلوب، دلوقتي مش موجودة. هاخدك سنة مش بره الموضوع، بس علشان في جزء من الستايل بتاع ليفربول بان في كلام كيرتس جونز لسه عامل لقاء، ففي كام حاجة كده هم قالهم يبينوا شوية الستايل اوف بلاي اللي ارني سلوت عايز يلعب بيه. فاول حاجة مثلا كانت اتقالت ان هو ارني سلوت قال لهم احنا هنموت الفرقة اللي قدامنا بالبساط. فاحنا هنلعب بوسيشن جيم في باصات كتيرة جدا، في باصة بقت بتتلعب من قدام لورا، ودي حاجة مش يورجن كلوب قوي برضو. دي حاجة جديدة ومش بترجع لورا قوي. انا قصدي ان هي مثلا تتلعب لصلاح على الوينج، يقطع ويباصي لورا، واللي ورا ده يستلم الكوره وواحد يكمل له بالجاريه يلعب له الناحيه التانية. تمام. فبدأ يبان شكل لعب معين كده
احنا هنلعبه ما كناش بنلعبه قوي قدام كلوب، بس هو في احيان كتير جدا هنبقى شبه طريقه لعب يورجن كلوب. اللي هي التيمبو العالي، الضغط بالظبط. العالي، النقلات السريعة ما بين من الدفاع للهجوم، بالظبط. بس ممكن مع كنترول أعلى على الكرة. حقيقي، ولا وبالذات ان احنا كان ضغط كلوب ان انت عايز تقطع في التلت الاولاني من الملعب اللي هو عند الفريق. ارني سلوت متاخر سن، تمام. يعني هو هيضغط برضو، بس ما عندوش الهوس بان هو يقطع الكوره في الحته اللي قدام قوي دي. صح. فدي برضو ده تغيير مهم جدا في طريقه اللعب، ان هو اللعيبه عندك ما بتجريش زي المجانين في التلت الاخراني، لا هم بيجروا في نص الملعب وبيضغطوا وبيعملوا كل الكلام ده، فشكلهم لسه باين كانهم بيعملوا نفس طريقه الضغط بس هي مكانها مختلف. حاجة تانية في يعني في لعب يورجن كلوب اللي كنا بنشوفها، وهي استخدامه للباكات. روبرتسون وارنولد كانوا جزء كبير من الخطة الهجومية بتاعة يورجن كلوب. هل انت شايف ان ارني سلوت ماشي على نفس النمط ولا عامل اختلافات؟ 100%. ده انا بيتهيالي دلوقتي بعد اللي انا شفته في الماتشات الوديه، انا بيتهيالي دي اكيد من الحاجات اللي هم اختاروا، يعني من اسباب اختيارات غالبا ارني سلوت هو استخدامه للفول باكس. لان انت عندك ترينت وروبرتسون، قول لي يمكن روبرتسون بدا يكبر سنه قوي يتبص له ان هو كبر شويه مع انه ما كبرش قوي. بس ترينت هو بيتبص له على طول ان من لعيبه مستقبل ليفربول، فهو فكره ان انت تجيب مدرب برضه بيعرف يستعمله وهيخليه يهاجم. ارنولد السيزون ده هيلعب تقريبا وينجر من كتر ما احنا باكاتنا طايرين. انت في جون اللي دخل في ارسنال ده اللي جابه الجون التالت بتاعي اللي هو بتاع تساميكس ده، اللعبه كلها اتبنت ان هي اللي هيفنشها او مش هيفنشها يعني. بس تساميكس هيخش جوه المنطقه، وهو دخل جوه المنطقه، جوتا لعبها رجعت تساميكس خلصها. فدي في حد كان حاطط الفيديو بيتهيألي على تويتر ان دي اللعبه هي متاخده كوبي بيست من تمرينة ليفربول. يعني ما كانتش صدفه او انا ما كانش تايه، ده هي نفس الكره بالملي اتلعبت في تمرينة ليفربول اتعملت في الماتش قدام ارسنال. حاجة واضحة ارني سلوت بيلعب عليها، وستايل اوف بلاي بتاعه واضح جدا فيها 100%. اعتقد من انت اتكلمت عن البري سيزون دلوقتي، انت كنت بتقول لي قبل الحلقة ان ليفربول حطوا كام جون في البري سيزون؟ كان 10 وما دخلش فيهم عدد كبير، اعتقد دخل فيهم 2 أو جونين. 3. ودي يعني اظن من يعني لو بتفكر في البدايات اللي انت تحب تشوفها المدرب جديد، دي بداية تعتبر كويسة. في اكيد في غلطات وفي لسه مشاكل هتبان، والبريمير ليج غير البري سيزون. يعني دايما اعتقد كنا بنتكلم ان البري سيزون في الاخر هو المكان اللي المدربين بيجربوا فيه حاجات كتير. وده يعني بينطبق على الفرق اللي بتكسب والفرق اللي بتخسر. هو ممكن يكونوا كسبوا جامد عشان الفرقة التانية بتجرب حاجات طبعا، بس الفرق بتلعب بطرق مختلفة لما تخش بقى في البريمير ليج بجد. بس يعني هل انت متفائل لارني سلوت؟ بص كمشجع انا كده كده ليفربول؟ ما بتفائلش وما بتشائمش بناء على البري سيزون زي ما انت قلت، لان كلوب في مواسم احنا عملنا مواسم تاريخيه معاه كنا خسرانين كل ماتشات بري سيزون. بس انا بيتهيالي في الحاله بتاعه ارني سلوت هي حلوه قوي ان انت تبقى عامل كده، علشان هو مدرب جديد، اللعيبه تاخد فيه ثقه ان السيستم اللي هو هيلعبه لهم ده بيجيب اجوان وبيروحوا لقدام وبيزيدوا وبيعملوا. فده جزء كبير قوي من الفوائد او المكاسب بتاعه البري سيزون، ان اللعيبه تبدا تثق في ارني سلوت، علشان هو يطلب منهم حاجات مثلا ادوار جديده او يديهم تعليمات مختلفه، فلو هم مش مقتنعين بيه كراجل الموضوع ده بيعمل مشاكل. انت دلوقتي حاسس ان احنا هنخش الموسم على الاقل الفريق كله on the same page، عارف اللي هو كلهم عارفين على احنا نفس الخطة واحدة. نفس خطة واحد، احنا عارفين هنعمل ايه الجيم بلان بتاعتنا، احنا رايحين فين. تمام. بس بقى حاجة في ليفربول مختلفة، ان انت يعني من الفرق اللي كان عندها تقريبا ولا كلام اتقال على الترانسفيرز في الصيف ده. يعني كان في كلام على انتوني جوردن، كلام على مش عارف ايه، في كلام دلوقتي طالع على زوبيمندي، بس مش لسه الكلام مش بفلوس يعني. مفيش حاجة اتحركت لليفربول، ما جبتوش لعيبة جديدة. يعني خلينا نتكلم بقى عن السكواد بتاع ليفربول ومدى جاهزيتها للموسم الجاي ده، لان ليفربول وصلوا السنة اللي فاتت كانوا بينافسوا على الدوري
لحد ما وصلوا لنقطة ان حصل لهم يعني زي ما تقول انهيار في اخر شهرين في الموسم. انا معترض سن على الموضوع ده يعني. على ايه؟ الموضوع ده يمكن كتير من جمهور ليفربول هيوافقني عليه، وكتير من جمهور الكوره مش هيبقى شايفه. ليفربول ما كانش حلو الموسم اللي فات. احنا بدأنا موسم وحش جدا. هو احنا جالنا فترة كنا فيها حلوين ووصلتنا ان احنا ننافس. تمام. بس ليفربول السنة اللي فاتت كان عنده كمية مشاكل في كل الخطوط وفي طريقة اللعب وفي كل حاجة حرفيا. حتى نظام الضغط بتاعنا ما كانش كويس، انهائنا للفرص كان وحش جدا. كان عندنا كمية مشاكل السنة اللي فاتت هي ما تبانش للناس كتير، بس هي كانت مشاكل. ففكرة ان ليفربول كان بينافس على الدوري السنة اللي فاتت دي، انا شايف ان هو معيار مش مفروض نستعمله بالحكم على ليفربول الموسم ده، لان هو مش حقيقي. ان احنا هم كان يعني اوفر بيرفورمانس السنه اللي فاتت، ان هم بالظبط. نفسه اصلا. انت كان بالمستوى اللعيبه بالامكانيات اللي كنت معاك انت كنت بتوفر بيرفورم. فلو جيت الموسم ده وقعت شويه ما تقتنعش، ما تقولش اصل ارني سلوت غرقنا. فانت يعني مقتنع ان لو السنه دي ليفربول نفسه على الدوري دي يبقى يعني خطوه قدام لارني سلوت طبعا اصلا، لان طبعا. هم كان عندهم مشاكل اكبر في السنه اللي فاتت، وان هم عرفوا ينافسوا مليون فيه في المية. كانت مليون في يعني المية. ماشي. يعني هنشوف. نبص دلوقتي على على السكواد نفسه بقى. هناخدها كده بوزيشن زي ما بنعمل في كل كشف حساب. عندك حارس المرمى. لا دي تمام دي. تمام. وحتى كيرر يعني هو اللي لعب اغلب ماتشات التحضيريه وكان زي الفل. يعني جون اساسي اعتقد أليسون، يعني لو ديفينتلي من احسن 3 جوان في البريمير ليج دلوقتي، لو مش احسن جون اصلا. ما فيش اي مشاكل هناك. وعندك جون تاني بيسد لما تحتاج. عظيم. انت لو اتفرجت على ماتش ليفربول ومانشستر يونايتد، السبب ان هو خلص كلين شيتس هو كارر. فده احنا تمام قوي في الحته دي. عظمه. الدفاع بقى، تعالى احكي لي على الدفاع. ناخدها رايت باك. انا بيتهيألي الرايت باك من اللي انا شفته كمان بكونر برادلي اي ثينك ان احنا تمام. يعني انت عندك احنا روبرتسون لا رايت باك سوري ارنولد. فارنولد توب. وبديله بطريقه اللعب بتاعتنا اللي هي الهجوميه الغشيمه للفول باكات دي تمام قوي مع برادلي. يعني ممكن تبقى تبص ان انت تجيب لعيب تاني، بس دلوقتي احنا زي الفل. مش اولويه يعني ان انت تغطي رايت باك، بالذات ان احنا معناش 3 جنيه يعني. بما ان احنا على الفول باكات برضو، انت عندك على الشمال روبرتسون وورا تسيميكاس. تمام برضو شغالين يعني ددلوقتي. انا احب ان احنا نجيب ليفت باك، لان انا حاسس ان روبرتسون بقى طالع نازل وبيتصاب. بس برضو مش هي اهم اولويه، بس حاجه المفروض احنا عارف كنا محتاجين مين. كاليفيوري. احنا كنا عايزين اللعيب اللي بيلعب اصلا سنتر باك بس يقدر يأدي في الليفت باك. هو حد يعرف يغطي. مع انك كنت متضايق من كالافيوري جاي ارسنال. لا انا مش لا علشان خلي بالك جمهور ارسنال كتير فاهم الموضوع غلط. انا مش بقول ان كالافيوري صفقه وحشه. كالافيوري ده صفقه عظيمه للارسنال. مش عايز ادخل يعني في الموضوع، بس انا لسه شايف ان الاولويه يعني. هو السترايكر، فما تروحش تصرف فلوس دلوقتي الا لو متاكد ان معاك فلوس. ما علينا، بس احنا محتاجين اللعيب ده اللي هو يغطي مركزين، لان احنا محتاجين سنتر باك. كل الفرق التوب اعتقد عندها اللعيبه اللي بتعرف تغطي كذا مركز. وليفربول ممكن تكون جو جوميز الفرقه الوحيده اللي ما عندهاش اي غير جو جوميز فعلا، اللي هو احتمال يمشي. وماتب مشي. فانت عندك دلوقتي في السنتر باك 3 يلعبوا زي الفل. بس يعني فان دايك طبعا توب، وكوناتي برضو مدافع كويس جنبه، بس كوانزا صغير وما عندكش دلوقتي مدافع رابع. جوميز لو مشي ففيها يعني. انا بيتهيألي المركز المهم قوي ان هو يتأمن في سوق الانتقالات ده هو السنتر باك. انا حاسس السنتر باك توب يعني على اقل ليفل كوناتي او اعلى، ده يبقى حاجه مهمه جدا. فتخلي ان انت عندك يعني منافسه وبديل قوي لكل واحد من الاثنين سنتر باكات اللي موجود. ده حقيقي جدا. طيب انا نفسي في لعيب اللي هو دايموندي بتاع سبورتنج لشبونه. ده خطير وبيلعب ليفت باك كمان ويلايق على ليفربول جدا. طيب ماشي، نمشي بقى لنص الملعب. نمرة 6 احنا طبعا يمكن ما قلناش الموضوع ده، بس ارني سلوت واضح انه هيبقى بيلعب كتير 4-2-3-1. فهو بيلعب ب2 في نص الملعب. ف2 في نص الملعب انت اوريدي عندك واحد منهم عندك ليه تغطية لطيفة
اللي هو المركز اللي هو فيه ماكاليستر، فيه كيرتس جونز، ممكن سوبوسلاي ينزل يلعب فيه مفيش مشكله، هارفي فده إليوت متأمن. ساعات. هارفي إليوت ممكن يلعب ديب كده مم. مفيش اي مشكله، فده متأمن. هو تمام. المشكله في اللي الرقم هو 6 بقى اللي هو رقم التقليدي. 8 اكتر اعتقد، اللي بيتكلم على اللي هو التمانية ده احنا ماكاليستر. تمام قوي فيه. لو حد بيلعب يعني غويط شويه بالظبط. قريب من الدفاع بس بيطلع يهاجم مع بوكس تو بوكس الهجوم تقريبا. وبوكس تو بوكس. فده احنا ما عندناش فيه مشكله خالص. انت مشكله ليفربول في رقم 6 اللي هو اللي دلوقتي هو ما عندكش غير اندو. هو بس. اه. وممكن بقى بنلاقي حاجات عجيبه بقى، بتلاقي فاهم جو جوميز نازل يلعب لك فيه وبتاع مش عارف ايه والكلام ده. مم. فدي انا شايف ان لو في 5 مليون نروح بيهم واحد حتى. انت عندك دلوقتي الكلام واضح ان يعني ليفربول على وشك ان هو يمضي زوبيمندي من ريال سوسيداد. يعني لا هو انا سمعت شويه حاجات من صحفيين اللي هم القريبين من ليفربول ان بيقول لك احنا مستنيين نبيع فابيو كارفاليو مم. علشان ناخد فلوسه، ندخل فلوسه دي في صفقه زوبيمندي، ومن غير ما يتباع مش هيبقى معانا فلوس. بس هو يعني ودي حاجه غريبه يعني، مش عارف فلوس فين. كارفاليو اعتقد يعني لسه من النهارده خبر طالع من فابريزيو بيخلص رومانو ان هو خلاص برنتفورد خلصوا في كارفاليو 20 مليون. 20 مليون. فده يعني لو الترانسفير ده واقف على البيعة دي فيبقى انت عندك كده يعني واضح ان هو ده التوب برايورتي بتاع ليفربول. وده المنطقي لان زوبيمندي كمان متفصل علينا بالملي. نفس البروفايل كمان بتاع اللعيبه اللي احنا بنجيبها، اللي هو فاضل له تكه ويبقى ويل كلاس، اللي هو الحركه بتاعت ليفربول عامه. فهو هيبقى غالي مش رخيص، 50-60 مليون، بس برضو اللي هو الامل ان هو يجي مع ارني سلوت شويه كده وتلاقيه من احسن نص ملعب في العالم. بس هو حاليا مش من احسن نص ملعب في العالم، بس اللي هو فاضل له تكه. وزوبي مندي ده لعيب يعني ارسنال كان من ده بيبصوا كتير. عليه بقى لهم سنين، واعتقد برشلونة برضو فرق كتير كانت بتبص على زوبي مندي. ولما رودري اتصاب في اليورو زوبيمندي هو اللي كان البديل بتاعه بالزبط. وغطى عليه كويس جدا يعني. طبعا هو مش زي رودري بس يعني برضو هو هجومي اكتر شويه من رودري، بس في نفس الوقت هو البروفايل ليفربول عايزه. هو بيعرف يدافع، هو بيقطع كور كويس، بيعرف يرجع لورا، ذكي جدا في تحركاته في ان هو يقطع الباسنج لينز، فدي حاجه عظيمه عنده. في نفس الوقت وهو معاك كوره مش فرده نايمه، هو عنده فيجن كويس قوي قوي قوي، وبيطلع تحت الضغط بمنتهى السهوله. فهو ده اللعيب بيتهيالي اللي ليفربول هتراهن عليه في سوق الانتقالات ده. انت دلوقتي يعني انت بتشوف ان زوبيمندي يعني زي ما بتقول هي مراهنه. يعني انت عندك ارسنال راحوا جابوا داكلين رايس اللي هو دخل وبقى واحد من التوب في البوزيشن ده. مانشستر سيتي عندهم رودري، بس انتوا اللي هو قوي، هو كان اوريدي يعني من احسن الناس في العالم. راهن ان هو دفع فيه 100 مليون يعني دفع فيه حط فيه فلوس اعلى يعني. سعر ارسنال حطوه في لعيب. مانشستر سيتي اوريدي عندهم رودري اللي هو يعني يعتبر احسن واحد في المركز بتاعه ديفينتلي في البريمير ليج لو مش في العالم. ليفربول مش رايحين يشتروا لعيب هم واثقين ان هو هينجح اول ما يبدأ، بس ده طبع ليفربول، ده طبعا. بس يعني الحركة دي على ان اللعيب ده ممكن يوصل للليفل ده. ما هي ممكن تقول لك برضو ان هي جاية برضو ان انت معاك مدرب جديد، فانت كده الناس مش هيبقى عندها التوقعات بتاعت ان احنا ناخد الدوري عشان مدرب جديد. فبالتالي لو جبت نص ملعب محتاج شوية شغل مع الشغل بتاع المدرب وبتاع، فانت تمام. يعني هو كان هيبقى الوضع مختلف شوية لو احنا كنا بننافس على الدوري السنة اللي فاتت، معانا نفس الإدارة نفس كل حاجة، وداخلين عايزين ننافس تاني على الدوري، فهجيب ممكن تحط فلوس عشان تجيب فينش برودكت. بس هو السنة مفيش أصلا توقع ان ليفربول ياخد الدوري. الناس أصلا كلها مستنية تشوف أرني سلوت هيعمل ايه أصلا مع غير ليفربول. ان المركز ده أساسا مش مركز فيه لعيبة كتير قوي حوالين يعني في السوق موجودة، اللعيبه الجامده فيه متسكنه في فرقها يعني. فيعني مش بوزيشن سهل. انا اعتقد زوبيمندي من احسن الاسامي اللي موجوده في البوزيشن ده، اللي يعني في البادجت بتاع ليفربول كمان. نمشي بقى للهجوم. يعني انت في الهجوم غير الثلاثه اللي قدام عندك كمان الاتاكينج ميدفيلدر الرقم 10 فابيو كارفاليو، شكله خلاص اتباع، وده كان المفروض لعيب جاي لرقم 10، كان بيلعب على الوينج ساعات، بس كان واحد من الأسلحة الهجومية اللي موجودة في الفريق.
هل انت شايف دلوقتي ان ليفربول عندها يعني قوة هجومية تكفي ان هي تنافس على الدوري الموسم ده؟ يعني اصل انت لو هتبص على الثلاثه الاساسيين، احنا لسه مش عارفين مين اللي هيلعب مهاجم، بس الاثنين اللي على الوينجات هم صلاح ولويس دياز، تمام. والاثنين ما فيش عليهم كلام. لويس دياز مشكلته ان هو حنكشه من غير اجوان، بس الراجل مم. يعني لسه جايب قدام سيفيا جونين وجونين حلوين يعني. حلوين قوي بصراحة. ولو فده ضربت معاه يعني هيبقى لعيب بالظبط مزعج هيبقى عظمه جدا. يعني. فانت انا ما عنديش اي مشكله مع الوينجرات. البودلة بتوعهم يمكن مش نفس المستوى بتاعهم، مم. بس تمام هتعرف تمشي الدنيا يعني. عندك برضو يعني جوتا بيعرف يلعب على الوينج، بالظبط. عندك حتى داروين بيعرف يلعب على او الشمال، عندك جاكبو بيلعب على الشمال. جاكبو بيلعب على الشمال. المهاجم بقى دي اللي احنا مش عارفين مين اللي هيلعب فيها. جاكبو لسه ما رجعش فما كناش شفناه مم. مع ليفربول، بس في نفس الوقت انت عندك في الحته بتاعت المهاجم دي هو داروين بيتهيألي المفروض يبقى الاساسي، بس جوتا واخد وقت اكتر منه. معرفش علشان كان جاهزيته اكتر ولا ده بريفرنس برضو، او يعني مم. ده التفضيل بتاع ارني سلوت، احنا ما نعرفش الموضوع ده. فهيبان معانا مين اللي لسه هيلعب في المركز ده يعني اللي هو بتاع المهاجم. بس لما اجي ابص عليهم اللي هو يعني صلاح ولويس دياز وجاكبو وداروين نونيز وجوتا، انا بيتهيألي ده تمام يعني. انت مش محتاج اكتر من كده دلوقتي. ممكن تبقى تجيب حد وهارفي إليوت. كنت لسه اقول لك هارفي إليوت، واضح ان بالظبط. ارني سلوت اتكلم عليه كتير ان هو بالظبط. يعني هيعتمد عليه الموسم ده. وفي لعيبه صغيره كتير كمان عندنا. بس هي مش كده على قد ما هي ان صلاح بقى هو اللي انت محتاج تبدا تعرف هو مكمل معاك ماشي بعد الموسم ده، محتاجين نجيب له بديل. هي دي اللي شويه بديل تبص يعني عليها. حد يبقى حد بالظبط. يبقى يبدل حد معاه. يلعب تحت جناحه كده ويبقى ياخد شويه اعتقد هارفي دقايق إليوت وبتاع يعني ويتكلم. بيلعب شويه على اليمين ساعات مع صلاح بدل بس صلاح لما بس يعني. لعبها هي كده ما كانتش جايه معاه قوي يعني، علشان كده حتى كلوب كان حاطه في نص الملعب. بس ممكن ما اعرفش يعني. هو لعيب قوي يعني. هارفي إليوت لعيب كرييتيف جدا، حتى ممكن تلعبه رقم 10 هيعرف يلعبها لك. هو لعيب بجد ينفع يلعب في كذا مركز يعني. بس انت عندك يعني بتشوف ان اعتقد جزء من شخصيه ليفربول كنادي ان هما بيدوا لعيبتهم وقت. يعني هما كانوا مقتنعين بجاكبو، كانوا مقتنعين بلويس دياز وبداروين، وصرفوا في اللعيبة دي فلوس، مش هيتخلوا عنهم بسهولة. وهم اوريدي يعني ايه دفعوا الثمن من الاخر. شفت يعني جاكبو عامل ازاي يا عم في اليورو مع هولندا تنين. اعتقد هم اوريدي دفعوا الثمن فترة ان هم يتعودوا على الدوري. فيكون عندهم امل دلوقتي ان ارني سلوت هيعرف بالتغييرات اللي تيجي بالطاقة الجديدة اللي بتيجي مع مدرب جديد ان هو يطلع جزء تاني من الموهبة بتاعت اللعيبة دي اللي احنا بنشوفها مع منتخباتهم. بنشوف لويس دياز مع كولومبيا، وبنشوف داروين مع اوروجواي، وبتشوف جاكبو مع هولندا. اللعيبة دي بالزبط. عندها اكتر من اللي هي بتديه لليفربول. فيعني اعتقد هتبقى حاجة نحب يعني حاجة هتبقى نحن نتفرج عليها. هنتكلم بقى ليفربول هيبقى ايه موقفها في الدوري مع الفرق التانية وكل الاستثمارات اللي بيعملوها لما نبدأ نتكلم عن الدوري الانجليزي وبتفصيل اكتر. بس عندنا دلوقتي بقى يعني بنبص دلوقتي احنا كنا بنتكلم على الانتقالات. عندنا حاجات كتير بتحصل في الدوري. خلاص احنا دلوقتي فاضل الاسبوع الجاي اول ماتش، والترانسفير ويندو قدامه يعني اكتر من يعني تقريبا 3 اسابيع عقبال ما يقفل، اقل من 3 اسابيع. فبعد ما اليورو خلص بقى كنا متوقعين ان احنا دلوقتي هنبقى بنشوف اغلب التغييرات اللي بتحصل في سوق الانتقالات. واول حاجه بتشوفها ان تشيلسي عمال يشتري لعيبه يمين وشمال بشكل يعني صرف يعني بافتراء. انا بجد مش فاهم اللي بيحصل. اشتروا نيتو من يومين، صفقة 60 مليون جميلة. صفقة كويسة مع ان نيتو عنده مشاكل اصابة، بس مش بس لا ما كانت علينا. اصابة واحدة كبيرة يعني، بس هو ما كانش بيصاب كتير يعني. اشتروا اومورو ديون من اتلتيكو، المهاجم بتاع فريق اسبانيا الاولمبي، كان عامل بطولة مش بطلة يعني. بطولة كويسة. واشتروا بقى كمية لعيبة تانية صغيرة. انا مش هقعد يعني ارص اللعيبة دلوقتي، بس تشيلسي صرفوا تقريبا 200 مليون الصيف ده على لعيبة، اغلبها لعيبة صغيرة لسه ما اثبتتش نفسها في الدوريات اللي لعبت فيها، غير مثلا يعني لويس ديزبري هال. في لعيبة يعني هتبقى مؤدية، بس ما فيش لعيبة اسامي ضخمة او اسم عارف ان هو هينزل ويأدي زي الا مثلا بيدرو نيتو. غير كده كمان باعوا كونر جالاجر ل
اتلتيكو مدريد، وده يعني حاجه فاجئتني بصراحه. انا مش متوقع ان لان هم هو كان بيبص له ان هو إن من ابناء النادي الناس اللي واللعيبه هتلعب. الكبيره وبتاع، وعمل موسم مش بطال الموسم اللي فات برضه يعني. غير كده الكلام اللي موجود عندهم تاني ان هم في بقى نيجوشيشن دلوقتي بيحصل ما بين تشيلسي ونابولي ان هم يبيعوا لوكاكو نابولي. لنابولي، لان كنت هناك بالنسبه له لوكاكو الطلب الاول عنده. واوسيمهان ما بيلعبش في اي الماتشات البري سيزون، وطلب اوفيشلي ان هو يمشي من نابولي. ويقال ان تشيلسي هو النمبر 1 يعني ديستنيشن بتاعه. فهل تشيلسي هيعرف يصرف 70-80 مليون كمان ويجيب اوسيمهان؟ الله اعلم هيبقى سعره كام بالظبط، بس بتوع نابولي انت عارف ان هم ما بيبيعوش بالرخيص. فمش عارفين. بس يعني السكواد بتاع تشيلسي دلوقتي اعتقد ان هو اكبر سكواد 43 لعيب يعني. في البريمير ليج. سكواد كبير بشكل رهيب. مش عارفين ايه اللي بيحصل هناك. وادائهم في البري سيزون بصراحه كان يعني نص نص. احنا غريب. مش هنحكم عليهم قوي في البري سيزون، بس دخل فيهم كميه اجوان. ده هي. هنشوف تشيلسي هتبقى عامله ازاي في البري سيزون. اكتبوا لنا في الكومنتات يا جماعه انتوا ايه رايكم في الموضوع. لو انت من جمهور تشيلسي، في حد من جمهور تشيلسي كان كتب لنا على الفيديو بتاع مراجعه تشيلسي ان تشيلسي عنده مشاكل اكبر بكتير قوي مما احنا متخيلين. فلو انت من جمهور تشيلسي اكتب لنا في الكومنتات تحت ايه المشاكل اللي موجوده. هل الصرف اللي بيحصل ده هو الصح، هو ده اللي انتوا بتدوروا عليه، ولا الصرف ده غلط وكان المفروض يتحط في شويه اسامي اقل بس اسامي كبيره. هنستنى تعليقاتكم. ولو انت بتعمل بقى التعليق تعمل شير ولايك وسبسكرايب وتفعل زر الجرس كل وتعمل حاجه. الكلام ده. غير تشيلسي كمان، من اخر مره اتكلمنا على ارسنال حصل تغييرات. طبعا احنا كنا اتكلمنا ان ارسنال كان مضى كالافيوري. بس الانتقال اللي حصل من ارسنال ان ايميل سميث رو اتباع لفولهام في اعلى صفقه في تاريخ فولهام. ودي حاجه يعني ضايقتني من جوه. موضوع عاطفي لان انا بحب سميث رو، بس انا فاهم هو مشي ليه. واحب اشوفه بيلعب هناك. والواضح ان ارتيتا وارسنال عندهم ايمان ان ايثن نوانيري الموهبه الصاعده اللي عندهم، ولعب كتير جدا في بري سيزون المكان اللي بيلعب فيه ايميل سميث رو، ان ده هو الموهبه اللي عايزين يعني يراهنوا عليها ان هي تعرف تطلع ويدوها مساحه في ارسنال. الكلام كمان ان انكيتيا شكله على وشك ان هو يروح مارسيليا. فانت شايف ارسنال بيبيعوا 2 من يعني شباب الهيل اند بويز بتوعهم، ايميل سميث رو وانكيتيا. يعني لو انكيتيا راح مارسيليا طبعا انا هتبسط جدا بصراحه. انا عمري ما شفت ان انكيتيا ده موهبه يعني ليها القيمه اصلا. بس السؤال هل ارسنال هيجيبوا مكانه حد ولا لا؟ اتمنى ان هما بقى يجيبوا سترايكر بيفنش. يعني يبقى عندك خصوص وسترايكر تاني زي جيوكاريس اللي كان الكلام عليه ان هو ارسنال بيفكر يجيبه. وجاكاريس وهافرتس ممكن يلعب هناك. اعتقد هيبقى قوة هجومية مع الباقي موجود. بس طبعا الانتقال اللي شكله خلاص على وشك ان هو يبقى confirmed لارسنال هو ميكيل ميرينو، برضو من ريال سوسيداد. كان بيلعب جنب زوبيميندي اللي شكله داخلين احنا عليهم هنفضلهم نص الملعب. الحاجة انا شايف ان ده انتقال كويس جدا لارسنال، انه من مشاكل ارسنال السنة اللي فاتت كانت الناحية الشمال كانت واقعة خالص. فجاب كالافيوري وهو قوة هجومية جدا من الناحية الشمال من دفاع لورا. ميكيل مارينو هو انا اعتقد ان ده بديل لجاكا. هو مش بلاي ميكر رهيب، بس هو من اكتر اللعيبة اللي بتكسب صراعات في نص الملعب. فده هيبقى زيادة في السكواد عندنا كويسة جدا. ومارتينيلي بقى على امل ان هو يرجع لمستواه، ولو جه مهاجم جديد مكان انكيتيا ممكن يبقى حد كمان يعرف يبدل على الناحية الشمال. اعتقد ان ارسنال يعني كده لو قفلت الموضوع كده بميرينو وسترايكر كمان كده يبقى 10/10 يبقى الدنيا عظمه. في تغيير في انتقالات تانية حصلت والله سريعا كده. ويست هام جابوا مدرب جديد في اخر الموسم اللي فات اللي هو لوبيتيجي يعني. فلوبيتيجي قام جاي وعامل صفقتين الصراحه لوزاز. جاب فولكرج بتاع دورتموند اللي كان عامل اصلا بطوله مش بطاله في اليورو مع المانيا، وجاب توديبو اللي هو اكس برشلونه من ايام القدم وبعد كده كان في نيس باين. صفقتين حلوين يعني.
انا بحس ان الانديه الصغيره في او مش انديه صغيره برضو، هو اصلا مش نادي صغير، بس اللي هي انديه الصف التاني بتاعت انجلترا عامه عامله صفقات حلوه وهتصعب كمان. ما هو كميه الفلوس اللي موجوده في الدوري الانجليزي دي بسبب حقوق الرعايه مخليه ان الفرقه دي كلها معاها فلوس وقادره تصرف وتشتري لعيبه. يعني وستام بيروح يفاوض دورتموند اللي هو يعتبر من صفوه الدوري الالماني، انت بيعرفوا يجيبوا منه لعيبه عادي جدا بفلوسك يعني. فدي حاجة يعني تخلينا نتحمس أكتر للدوري، بس بتصعب الدوري أكتر وأكتر على الفرق اللي هي بيتقال عليها فرق التوب 6 بس. طب وتوتنهام؟ توتنهام عملوا صفقة لطيفة عامة، يعني سولانكي من اللعيبة اللي طبعا لو بتلعب فانتسي تبقى عارفه وحافظه صم. لعيب كويس مهاجم، كان انت اللي قايل لي المعلومه دي ان الاكس جي بتاعه كان قريب من واتكنز، وهو بيلعب في فرقه اوحش من استون فيلا بكتير يعني. فهو مهاجم كويس، بس هو لعب مع ليفربول فتره فانا شفته كتير قوي. سولانكي برضو هو من اللعيبه اللي هي ايه، يعني مش مش عارف. سوبر ستار يعني مش ده اللي انت هتجيبه ويبقى بديل كين يعني، بس علشان بصراحه بس في نفس الوقت هو صفقه جميله يعني، وهيشتغل معاهم ويعمل حلو والناس كلها تجيبه في فانتسي برضه. اعتقد كانت من الحاجات اللي بنشوفها منه ان هو بيخلص الفرص اللي بتجيله. مم. معظم فرصه بتبقى من حاجات جوه جوه البوكس. جوه البوكس. بس دي كانت حاجه ناقصه توتنهام السيزون اللي ده فات، حقيقي. وده اعتقد يعني صفقه حلوه. وكمان جابوا ارتشي جراي، صفقه حلوه جدا ودي ارشي برضو جراي. يعني اعتقد صفقتين مهمين جدا. هم صرفوا كتير قوي في الدفاع السنه اللي فاتت، بالظبط. والسنه دي عملوا تعزيزات بقى قويه في الهجوم، مع ان بصراحه انا شايف كان عندهم مشاكل دفاعيه رهيبه السنه اللي فاتت، بس دي اعتقد كانت ليها علاقه بالديناميك بتاع نص الملعب مع الدفاع وكده. هم بيتعودوا على ستايل اوف بلاي ده جديد حقيقي. وعلى حاجه تانية. فالمفروض يعني يكونوا حلوها. هنشوف بقى بوست جوجلو هيعمل معاهم ايه. بس يعني بالتالي دي حاجه دي اهم كويسه يعني. صفقات في الدوري الانجليزي يعني. دي اهم الصفقات الموجوده. في بقى طبعا صفقات تانية على وشك ان هي تحصل مع مانشستر يونايتد. اتكلمنا على ديليخت ومزراوي. خدوا الموافقة اوفيشالي من بايرن ميونخ، ومانشستر يونايتد اعتقد مستنيين ان هم يخلصوا في وان بيساكا. هم هيمشوه الكلام يعني، هو المفروض ان هو خلاص يعني، المفروض دلوقتي راح ويست هام، برضه نسيته في ويست هام. وعندك مانشستر سيتي. ومانشستر سيتي دول بقى محتاجين لهم كلام يعني، بس علشان نتكلم عنهم بيتهيألي تعالى نتكلم شوية عن الكوميونيتي شيلد يعني، عشان اتفرجت على الماتش والماتش كان غريب شويتين يعني، او اللي هو الدرع الخيرية اللي هو كاس السوبر من الاخر يعني. مانشستر يونايتد لعبت احسن بكتير جدا من اللي انا كنت متخيله انه هيبقى لما شفت التشكيله يعني، بالذات ان هو كان بيلعب باتنين مدافعين ايفنز وهاري ماجواير، وانت عارف ان الاتنين دول مشكله يعني. مأساة. بس الكنترول اللي كان موجود عند يونايتد في الماتش، هو الماتش خلي بالك كان ممل شويتين، بس الملل بتاعه ده كان جاي من ان هو برضو كان في شغل كتير قوي اتعمل في نص الملعب ما بين الفرقتين، موت الريتم شويه. وفي نفس الوقت مانشستر يونايتد في اوقات كتير رجعوا يعني لعبوا ديب او رجعوا لورا شويه، فتحس ان الدنيا كتمت كده، وان هو سيتي معاه الكوره وعمال يباصي، بس بساط كلها اللي هي بتاعت جوارديولا، اللي هي في بعض الاحيان بيبقى بس عمال يباصي البساط دي علشان تفضل الكوره في رجله، بس في نفس الوقت كانت سلبيه جدا. بس لما تيجي تبص لها في الاخر، ان انت لو من جمهور مانشستر يونايتد انت هتبقى حاسس ان هو لا، ده انا تمام يعني، الاصابات ترجع، الدنيا تشتغل بتاع، المفروض يبقى متفائل بالموسم يعني. في نفس الوقت سيتي ما كانش بيلعب بفريقه، كان بيلعب بدفاعه، بس ما كانش بيلعب بالهجوم بتاعه. من غير رودري، احنا عارفين سيتي من غير رودري بالظبط، سيتي من غير رودري بتعاني. بس في نفس الوقت لسه برضو عندك دي بروينا ما كانش موجود ومش عارف مين، فالكلام ده هيتغير مع سيتي. بس سيتي برضو انا حاسس ان دلوقتي لما انت بتيجي تبص على هجوم سيتي، انت بتبقى باصص على هالاند. دوكو مازال او لغايه دلوقتي لسه بيعمل نفس المشاكل، اللي هو يقعد يحنكش كده بس ما يجيبش جوان. هالاند طبعا زي ما هو دبابه، بس في نفس الوقت برضو هو هالاند مش بيديك الحل الفردي بره المنطقه قوي، هو دي يقرب من المنطقه او يديله مساحه، وهم يعني عاده فرق يعني فريق زي مانشستر سيتي مش هيبقى عنده مساحات كتيره قوي في الفرق اللي بيلعبها يعني، عشان دول تبقى مقفوله يعني. فانا حاسس ان هم بدا يظهر عندهم شويه مشاكل، اللي هي يمكن انا في خيالي بشوف ان هي دي مشكله غياب دي بروينا على طول كان عنده حل ليهم.
سواء ان هو هيزيد شويه وهيعرف يعدي من واحد ويشوط لانه شويت من بره المنطقه بيخلص حاجات. الكروس اللي هو بالعرض بتاعه ده اللي على طول بيلاقي لعيب يحط فيها رجله ويجيب جون. يمكن فودن ما لعبش فتفرق طبعا، فودن لعيب جامد، بس برضو لو هنتكلم على فودن اللي احنا شفناه في اليورو كان محبط جدا. فلو هو ده النسخه بس يعني بياخد حريه مختلفه في طبعا، بس لو النسخه دي قريبه من النسخه اللي هم هيستلموها في بدايه الموسم حتى على الاقل تبقى مشكله. الموضوع هيبقى مقلق شويه. يمكن احسن لعيبه عندهم كانت لعيبه صغيره، واحد زي اوسكار بوب مثلا. اوسكار بوب بصراحه كان يعني شكله لعيب جاهز ان هو ياخد مسؤوليه كبيره في مانشستر سيتي. وجيمس ماكاتي كمان ده اعتقد لاعبين عمل كوره جت في العارضه خطيره. لاعبين لاعبين شباب يعني المفروض اللي يقال ان هم دول بقى اللي يعني ايه من بعد كول بالمر عندك اوسكار بوب جيمس ماكاتي، لعيبه بنفس الكواليتي من ناحيه الاهتمام اللي مانشستر سيتي كانوا بيدوه لهم كناشئين. بس ده لا يمنع ان السيتي عايز صفقات. انا من وجهة نظري كمان يعني. هم باعوا الفاريز، ودي بقى بالزبط. حاجه كانت مفاجاه بالنسبه لي بصراحه ان هو اتباع لاتلتيكو مدريد بالرقم ده almost 90 مليون لو حسبت البونس والحاجات اللي ممكن ياخدها. فاعتقد كله متوقع دلوقتي ان هم هيخشوا الماركت. والسيتي لما بيخشوا الماركت بيطلعوا بدم غير ان هم جابوا سافينيو اللي هو اعتقد برضه هيبقى اضافه كويسه. شفناه ماتش امبارح بس ما عملش حاجه قوي، بس شفناه يعني. هتاخد وقت يعني عقبال ما يتعود عليه. بس يعني ماتش سيتي يونايتد كان ماتش انترستينج. اعتقد يونايتد يعني شكلها كويس. انا لو مشجع يونايتد هبقى قلقان قوي بس من الاصابات. بالظبط. كانت مشكله السنه اللي فاتت وواضح ان هي لسه مشكله. لعيب جديد لسه جاي يتصاب يعني. عارف مشوا الدكتور ده يا جماعه والله والله العظيم كان عامل مشاكل عندنا في ارسنال ومن ساعه ما مشي والدنيا تمام. انا الراجل ده بيجيب شغل ازاي مش عارف. هو تقريبا بيجيب شغل كده بس يعني لا حاجه صعبه. بس احنا عموما دلوقتي داخلين على الدوري. ف يعني واحنا بنتكلم على مانشستر سيتي اعتقد ان لما نسأل نفسنا مين المفضل ان هو يكسب الدوري الموسم ده، الاجابه لسه لازم تكون مانشستر سيتي. ده كده 4 مرات على التوالي وهيبقوا اكيد عايزين الخمسه. يعني انا ما اظنش ان اي حد فيهم هيبقى عنده اي وقوع في الرغبه ان هم يكسبوا الدوري. ما اعتقدش ان جوارديولا المنتاليتي العقليه بتاعته ان هو هيقول لك لا خلاص 4 كفايه، لا هيقول لك لا انا عايز الخامس كمان. جوارديولا عايز يبقى اعظم مدرب في تاريخ الدوري الانجليزي. تاريخ الكوره اعتقد هو ده يعني تاريخ الكوره غالبا هو يعني. داخل في العالي. فبالظبط فهو كده يبقى جعان للبطوله زي اول بطوله جابها يعني. يعني بما ان هم لسه عندهم مشاكل ولسه عندهم لعيبه مشيت وما غطوش عليها، بس يعني اعتقد السيستم بتاعهم قوي قوي ان انت لسه تعتمد عليهم ان هم يبقوا المفضلين ان هم يكسبوا البطوله وان هم الفريق اللي انت محتاج تغلبه. مين بقى المنافس السنه دي؟ وجهة نظري يعني وجهة نظر المفروض يبقى ارسنال اقرب فريق ينافسهم يعني عملت تدعيمات ما عندكش لعيبه مهمه مشيت. كان فرق نقطتين يعني السنه اللي فاتت كانت فرق شعرايه. لعيبتك كمان سنها اصغر، اللعيبه الاساسيه بتاعتك. بس طبعا واحنا بنعمل المناقشه دي احنا مطلعين الاصابات بره تمام عشان لو الدنيا خيشت في الاصابات مع ارسنال لا قدر الله ما حدش يجي يقول لك يا جدعان اهو طلع مالطو وبتاع. لا يعني مع الاثنين احنا بنتكلم يعني بالورقه والقلم كده. اكتر فريق يعني زي سيتي كاستقرار، نفس السكواد اللي فرق نقطتين بس وجاب عليهم لعيبه كويسه. المفروض ان هو اللي هيبقى بينافس معاهم يعني انا دلوقتي انا كمشجع ارسنال يعني ان انت قعدت سنتين قربت ان انت تاخد الدوري وخسرته في اخر شهرين من الموسم. المتوقع دلوقتي من ارتيتا ان هو ياخد الدوري. بس ما تزعلش يعني. لا مش هزعل بس يعني اي حاجه انا كلوب بالهايلمان بتاعه خد دوري يعني. لا بس يعني بس في الثاني ده خرتيت برضه في الاول وفي الاخر ده يعني اي حاجه اقل من كده هيبقى مش هقول لك هيعتبر فشل لارتيتا بس على الاقل هتبدا يتسال السؤال بتاع طب امتى بالظبط. بس يعني انت برضه بتتكلم ان احنا وصلنا 89 نقطه الموسم اللي فات. اعتقد التوقع ان على الاقل ان احنا نوصل لنفس عدد النقط او اكتر ان احنا نخش في التسعينات. بس انا عدد النقط دي انت ممكن تاخد الدوري ب70 نقطه
لا بس انا هقول لك يعني هتعتبره فشل؟ لا، ما انت خدت الدوري انا يعني. هقول لك يعني لو ده يعني سيتي صعب ان انت تكسبها باقل ب 70 نقطه كده بالمنظر كده اللي هم فيه. هم مش هيجيبوا 70 نقطه الموسم ده الا لو لا. حصل يعني انحدار رهيب، تبقى مفاجاه ليهم. جوارديولا اتصاب. فانت لو انت داخل دلوقتي عندك جديه ان انت تكسب الدوري، يبقى لازم خطتك ان انت تكسر ال 90 نقطه. كسرت ال 90 نقطه وخسرت بقى تنتحر. خلاص هنعمل هتعمل لك ايه؟ ايه يعني؟ خلاص بقى ما حدش هيقدر يقول له حاجه. لو جاب احسن من الموسم اللي فات وبرضه خسر، يبقى خلاص يعني شابوه لجوارديولا، يعني ما حدش عارف يكسبه. تمام. يستنوا بقى لحد ما يمشي. بس هل في منافسين تاني؟ يعني حد اللي هو تقول ان هو بجد ممكن يكسب مان سيتي وياخد منهم الدوري؟ يعني ما انا عايز اقول ليفربول، بس الصراحه ما اعرفش. مم. يعني احب ان انا اقول ليفربول، بس محتاج اتفرج على ارني سلوت علشان اعرف اقول لك احنا نفس. سألني السؤال ده تاني كمان مثلا 10 اسابيع كده، هنشوف طبعا يعني، بس احنا 15 اسبوع، هقول لك الدنيا رايحه فين يعني. يعني بس غير كده يعني مانشستر يونايتد المفروض على طول ان هو يبقى مرشح للبطوله. تشيلسي على طول ان هو يبقى مرشح للبطوله. ان شاء الله توتنهام يعني بصراحه. لا، توتنهام مرشح يعني. بس يعني دي فرق المفروض ان هي اوتوماتيكلي بتنافس على البطوله يعني. هل حد فيهم مرشح انه ياخد البطوله بجد؟ لا او هقول يعني. لك، هل حد منهم من التانيين دول متوقع منه ان هو يكون بينافس؟ يعني لا هل تشيلسي لا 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 بيبصوا لانزو ماريسكا يقولوا له انت يا تنافس على الدوري يا اما لا تبقى لا. فاشل؟ ما اظنش. يمكن مانشستر يونايتد بس. يعني المفروض ان هم يبداوا ينافسوا على البطوله، مم. علشان هم وصلوا للمرحله دي في في المشروع. المشروع بتاعهم ان ان هو هو دلوقتي خلاص بقى في له رابع شويه سنة ليه وبيجيب ولا تالت صفقات سنة؟ بقى كمان ومش عارف ايه وبتاع. اه. فدي المرحله ان نبدا نطمن على التوب فور ونبقى بننافس على البطوله. هيعملوا كده ولا لا؟ طبعا ما اعرفش. مم. بس يعني نظريا المفروض ان هم يبقوا بينافسوا يعني السنه دي. يعني هما في تالت سنة لتنهاج دلوقتي. تالت ولا رابع؟ اعتقد تالت، ان هو خد ممكن. كان بيقول انا خدت بطولتين في سنتين. ماشي. تالت سنة ليه بقى في استقرارية، في تعزيزات حصلت في الموسم ده. صفقات حلوه كلها. اظن المتوقع من مانشستر يونايتد على الاقل التوب فور. كده كده. والسؤال بالنسبه لي هيبقى يعني اوكي، مين بقى يعني مين اكشلي هيبقى التوب فور؟ يعني انت متوقع مين يبقى التوب فور؟ اعتقد برضو ليفربول، مع ان هم جايبين مدرب جديد، هيبقى الاكسبكتيشن عليه ان هو برضو يخش يبقى لسه في التوب فور. ما اعتقدش ان ليفربول هيبقوا مرضيين لو نزلوا عن التوب فور. مش هتبقى كارثه، بس يعني مش هيمشوه بيتهيألي يعني، بس يعني بس هو الطموح توب فور يعني. وتشيلسي نفس الكلام، طموح توب فور. بس احنا لما قلنا ان هم عندهم فرصه في التوب فور، زي ما بقول لك في عدد من جمهور تشيلسي دخل في الكومنتات قال لنا يا جماعه لا صعبه وبعيده واحنا عندنا مشاكل كتير جدا. ف والفرق بقى اللي وصلت التوب فور السنه اللي فاتت زي استون فيلا، تفتكر يعني استون فيلا فيلا هيعرفوا يعملوها ونيوكاسل تاني؟ والناس دي. استون فيلا عامل صفقات كويسه مع نفس مدرب كويس وناي امري، بس هل هيعرفوا يعملوها تاني؟ هي مش على ادائهم قوي على قد ما اداء الفرق التانية برضه. فهم ممكن يعملوا نفس اداء الموسم اللي فات، بس في نفس الوقت ما خلصت في التوب فور، فعادي يعني. بس انا مش متخيل لهم ان هم يقعوا، لان هم فريقهم كويس. بس يعرفوا يخلصوا توب فور ولا لا، هي هتتحدد قوي بالفرق التانية اللي حواليهم يعني. هتبقى خناقه كبيره يعني. انت هيبقى اعتقد ان استون فيلا هيبقوا احسن من الموسم اللي فات. انا بس هم في نفس الوقت هيلعبوا تشامبيونز ليج، دي حقيقة. اللي هو احنا شفنا عمل ايه في فرقه ما عندهاش دبث زي نيوكاسل. حتى زي ارسنال، حتى لما اول ما دخلنا الشامبيونز ليج بعد رجوع ارتيتا اثرت علينا بشكل بالظبط. وهل هيعرفوا بقى يعني يتأقلموا مع ده؟ دي هتبقى فعلا هي بهدلت نيوكاسل. بالظبط، هي يعني بهدلت نيوكاسل لما دخلوا التوب فور ما كانش متوقع ان هم يخشوا التوب فور، كانت بدري عليهم. صح. ما استحملوهاش. طيب توتنهام يعني انا بحب بوستوكوغلو، بيتهيألي الراجل بيمشي تمام، بس يعني توب فور ده اقصى طموحهم يعني. اوكي، ده اقصى طموح، ده لو ربنا نفخ في صورتهم يعني عندهم مشاكل كتير يعني. طيب هنخش بقى في موضوع تاني شويه. خلاص احنا الاسبوع الجاي اهو داخل علينا، هيبدأ الفانتسي طبعا احنا بنلعبه. هنعمل الدوري بتاع كرة كافيه، فرقتي وفرقتك وفرقة امير.
امير حبيبنا هيطلع التاني ان شاء الله بالظبط كالعاده. الموسم الراجل ده ضامن كالعادة. مركزه، عارف هو رايح فين. وهنحط لكم الكود طبعا بتاع الدوري بتاعنا، لو تدخلوا تلعبوا معانا هتبقى حاجه لطيفه جدا. فاحنا قلنا يعني مش هنتكلم كتير قوي في الفانتسي، بس احسن حاجه ان احنا نعملها ايه، ان احنا نحط لكم الصوره اللي هنحطها في حته ما هنا بتاعه الفريق اللي هو بيتقال عليه التمبلت دي، اللي هو الفريق ال 15 لعيب اللي موجودين في اكبر عدد انديه فانتسي او فرق فانتسي، يعني اكبر عدد مدربين مستعملين. انا هقولهم بس سريعا عشان لو حد مش شايف الفيديو وهو بيتكلم. اكتر لعيبه الناس مختارها في الفانتسي هم ديفيد رايا من ارسنال في الجون، ومات تيرنر. الدفاع بيرن من نيوكاسل، اندرسون من كريستال بالاس، بيدرو بورو من توتنهام، ويليام ساليبا وجفارديول. نص الملعب انتوني جوردن، فيل فودن، محمد صلاح، ابريكي ايزي، كول بالمر. والهجوم هالاند وايساك وواتكنز. بالظبط، طبعاً اسامي كتير قوي من اللي احنا متعودين عليه. طبعا التشكيله دي كلها اغلى من ال 100 مليون، البادجت ال 100 مليون بتاعتها 105.5 115 قصدي 115.5. فانت ما ينفعش تختار التشكيله دي. فلما تيجي تختار تشكيلتك بقى هيبقى لازم ان انت تمشي لعيبه من اكتر لعيبه الناس مختاراها، وتشوف بقى لعيبه ارخص تعملها ازاي. في ناس بتبقى الستايل اللي هم بيبداوا بيه ان هم بيحطوا ال 15 دي، ال 15 لعيب دول، ويبداوا يمشي واحد يجيب واحد يعمل بتاع لغايه لما يوصل للرقم. الخناقه اللي موجوده، او يعني اسهل طريقه ان انت توفر فلوس في القصه دي، انك تختار واحد من صلاح او هالاند. يعني هتوفر لك فلوس حلوه، وتعرف برضو تعمل شويه حاجات كده، وتمشي ناس هنا وتجيب ناس هنا وبتاع، وتلاقي فرقتك مشيت. بس لو عايز الاتنين صلاح وهالاند، هنا بقى بتيجي المشكله ان انت صعب قوي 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 ان انت تبقى قريب من الفريق ده، لان هتحتاج تقطع في كل المراكز بارقام مرعبه. يعني اللعيب اللي بتسعة عايز مكانه باربعة، فانت بتروح من نوعيه لعيبه لنوعيه لعيبه تانية خالص يعني. فانا قلنا نحط الصوره دي، ممكن تبداوا بيها، قلنا نديكم مساعده كده تبداوا فرقكم وتخشوا معانا على الفانتسي. في لعيبه انت شايف ان هي ناقصه من التمبلت دي؟ يعني ساكا بيبقى له مواقفه وطرائفه، رجع برضو من بالزبط. اليورو، يعني مش لعب ماتش واحد في البري سيزون، مش 100%. عندك لعيبه زي هافرتس مثلا، لعيب كويس. عندك أرنولد. جوتا، ارنولد، فان دايك، كل دي اوبشنز موجوده. عندك تشيلسي يمكن الوضع عندهم مش واضح قوي، بس نكونكو سعره كويس ب6.5، ولعيب هيبقى بيلعب مهاجم غالبا، فالدنيا عنده لطيفه. لا، في لعيبه كتير ناقصه. هي دي اللعيبه اللي هو انت حرفيا هتدخل هتعمل اللي هو تختار اكتر لعيب موجود في انديه وتحطهم هم دول اللي موجودين. تقعد بقى هي زي ما قلت لك في توليفه كده، لو عرفت توصل لها ان انت عندك الاثنين هالاند وصلاح يمكن تبقى معجزه. المشكله ان الاثنين عندهم ماتشات سهله في بدايه الدوري. يمكن هالاند عنده ماتش صعب اللي هو تشيلسي، بس بعد كده الدنيا سالكه. بس تشيلسي دفاعها شكله احنا مش عارفين ايه موقفه بالظبط. وهالاند حط فيهم اجوان قد كده في الماتش يعني. صراحه طبعا رايح يلعب إبسويتش، بس برضو لما تيجي تبص صلاح ما جابش اجوان كتيره قوي في الفتره التحضيريه، فانا بس في نفس الوقت غالبا هيبقى عند الناس كلها. فلو مش عندك في الفريق وعمل كويس، انت اتشلحت في بدايه الموسم. انا مش عارف اعمل ايه الصراحه. يعني الدرافت بتاعي حاليا اللي موجود هو فيه صلاح وما فيهوش هالاند، بس الموضوع ده وارد او ان هو يتغير، فبالتالي يعني انا ما قدرتش. في الاول اخترت صلاح وسبت هالاند، وبعديها كنت حاسس ان انا يعني بيجي لي كوابيس اللي حصلت لي دي، ان انا مشيت هالاند رجعت في كلامك عادي يعني. فقمت جبت هالاند ومشيت صلاح. خطر برضه عمال اقول صلاح مع إبسويتش، قلت قعدت برضه جات لي نفس الكوابيس. فقمت عامل فرقتي حاليا لحد النهارده فيها صلاح وهالاند. هو صلاح هالاند وشويه جرابيع. لا ما والله مش جرابيع بس يعني طبعا يعني ما عنديش مثلا كول بالمر. يعني في ناس في اسامي كبيره انا قررت ان هي يعني انا هعرف اعيش من غيرها، ولو عملت كويس مش هبقى بموت نفسي. بس حسن صلاح وهالاند ما قدرتش. قولوا لنا انتوا رايكم في الكومنتات، هتعملوا ايه في الموضوع ده؟ هتجيبوا صلاح وهالاند ولا تجيبوا واحد بس، ولا مش هتجيبوا واحد من الاثنين وتشبرقوا نفسكم وتصرفوا اللي انتوا عايزينه؟ بس ما تنسوش الدوري بالظبط، تدخلوا الدوري معانا، هنحط لكم الكود بتاعه. طيب يعني كده الدوري هيبدأ والدنيا لطيفة. بس طبعا عندنا بقى في المحلي اللي هنحلي بيه، حل بالمحلي
الدوري خلص. الف مبروك للنادي الاهلي البطوله ال 94 باين 44 باين حاجه متعدش. كده، هم كتير يعني بسم الله ما شاء الله، يعني مش بنور عليكم او بنور يعني مش تفرق حاجه، بس مبروك الصراحه. عملوا جم من ورا كده، الناس كلها قالت لك بقى بيراميدز هياخد الدوري بتاع، طبعا مفيش الكلام الفارغ ده. الاهلي داخل داس على وشه كل فرق الدوري اللي جت في وشه، الزمالك كان مديله هديه قال له باشا انا منسحب، حاجه قمه في الغرابه، اللي هو فاهم اي حاجه بس البيراميدز ما ياخدش الدوري، ما علينا. المهم مبروك للنادي الاهلي بطوله جديده، بالتالي انه خلاص ما جمهور الاهلي ما بقاش بينتظر حد يبارك له عامه لما ياخد الدوري. والله العظيم الموضوع سخيف. وبالتوفيق في دوري ابطال افريقيا. طبعا بقى يعني اعتقد الحاجه اللي خدت انتباه ناس كتير في الفتره اللي فاتت في الكره المصريه هو المنتخب الاولمبي. ان اتكلمنا في الاول ان احنا يعني ما كناش متوقعين منه قوي كده، بس وصلوا السيمي فاينل وصمدوا ضد فرنسا على اللي هي بتلعب على ارضها. عندها لعيبه زي اوليسي وماتيتا والمدير الفني بتاعهم تيري اونري، وصمدوا لحد الدقيقه 88 تقريبا، لحد بقى ما الدنيا بهوقت في الاكسترا تايم. وبعديها وصلنا للماتش الثالث والرابع اللي كان لسه عندهم امل ان هم يكسبوا ميداليه، مجزره اتسفلتوا من المغرب. مجزره يعني حرفيا. حاجه بصراحه كانت متعبه. انا ما كنتش عارف اكمل الماتش عامه. لا يعني والله 6-0 دي ده صعبه يعني. صعبه يعني. مش عارف في إيه اللي لعيب من حصل؟ المنتخب برضو طلع قال لك احنا راحوا علينا بست هجمات جابوا 6 جوان على اساس ان ده دفاع يعني عارف اللي هو بيدافع عن موقف الفريق، بيقول لك احنا ما اتدس علينا ولا حاجه، هم راحوا ب6 كور جابوهم جون. طب ما كده يا ابني اتدس عليك، ما هو 6 كور ده كتير برضو اصلا ان هو يروح عليك ب6 كور يعني. بس لا ايه اللي بيحصل؟ انا بيتهيالي هو ده الوضع الطبيعي. يعني انت مصر وصلت اصلا ازاي؟ انت بدأت بداية صعبة قوي وانت رايح تتعادل مع اسمها ايه الدومينيكان، وبعد كده الدنيا مشيت معاك، تاني ماتش فجأة لقيت نفسك بتكسب اسبانيا، سبحان الله، هوب فاهم بقيت بتلعب. باراجواي لو اتفرجت على ماتش باراجواي، مصر كسبت بالبنالتيز وتمام واللعيبه رجاله وعملوا اللي عليهم وكل حاجه، بس باراجواي فريق وحش، فريق وحش قوي يعني، وانت بتتفرج عليهم فريق وحش في الملعب يعني. مع فرنسا كانت برضو ان هو روح وبتاع، وعلى فكره المدرب بتاعنا كويس فهو موقفنا على رجلينا يعني. بس لما تيجي بقى تبص ان هو انت كنت ماسك نفسك في فرنسا، دخل فيك جون في الدقيقه حاجه و80 في الاكسترا تايم، مفيش لعيبه مش شايفه قدامها، تيجي لا تبص وكمان يعني البنالتي اللي كانت ممكن تروح لفرنسا في اخر بالزبط. لحظه في الماتش، وبعديها اللعيب المدافع بتاعنا اللي خد كارت اصفر عشان كان يعني زق الحكم ولا عمل حاجه كده، هو اللعيب اللي اتطرد في الاكسترا تايم اللي بعد الطرد ده خلاص يعني. بس انا مش يعني انا مش مهتم ان انا اتكلم عامه في تفاصيل الماتشات، لان اللعيبه عملت اللي عليها والمدرب عمل اللي عليه، ده في وجهه نظري يعني. بس ليه بقى الفضيحه بتاعت ال6-0 من المغرب دي علشان ده مستوى الكره المصريه حاليا، وده الوضع الطبيعي ان احنا نوصل له بعد المهازل اللي بتحصل عندنا في كل القطاعات، مقارنه بقى بالمغرب اللي عندها خطه قمه في الاحترافيه، وصلتهم ان هم يبقوا في المربع الذهبي بتاع كاس العالم، وصلتهم ان هم يجيبوا البرونزيه دي، لعيبه كلها اساسيه في انديتها او بتلعب في اوروبا او بتلعب في انديه كبيره، مقارنه بالمنتخب المصري اللي فيه لعيبه فيه ما لعبتش ولا ماتش الموسم ده، لعيبه قاعده على الدكه، لعيبه ما بتلعبش كوره، فما ينفعش تيجي تقول له اصل انت مش عامل كويس هنا، انت مش جايب فورمه. يا معلم اجيب فورمه منين من بيتنا؟ ما انا ما بلعبش ماتشات اصلا. فده وضع طبيعي، مشكله يعني كبيره دي، انت يبقى عندك لعيبه صغيره دي، وبعدين مش صغيرين قوي يعني تحت 23 سنه ما بيلعبش، دي مصيبه. دي يعني مصيبة. لو تحت 16 تحت 17 وما عندهمش دوري، ولا حتى عنده 19 سنه وما بيلعبش قوي، بس تحت 23 ده مش رقم صغير، ده في فرق اوروبا دلوقتي بيبقى ممكن يبقى كابتن الفريق عنده 24 25 سنه. فده معناه ان احنا مش بعاد قوي يعني، اللعيبه دي المفروض تبقى اساسيه في انديتها، بس ده يقول لك برضو وضع الكره المصريه عامل ازاي، ان اللعيبه الناشئين اذا كان مش لاقيين مكان يلعبوا فيه. فلا يعني وضع طبيعي، ما تلومش على اللعيبه وما تطلعش، ما تشيلهمش الليله، لان هم مش مفروض يشيلوا الليله، هم عملوا اللي عليهم، ده اقصى امكانياتهم، كانوا رجاله يعني بصراحه، بالظبط كانوا رجاله وعملوا اللي يعني. عليهم يعني. حتى عمر فايد ما هو اتطرد، بس يعني انت مش شايل منه حاجه في فريق يعني تيم اوف ذا تورنمنت، عمل بطوله عظيمه.
ده اخرهم. برافو عليهم عامه، بيستحقوا ان احنا نحترمهم. بس ال6-0 دي انا شايلها لاتحاد الكوره، ما شايلهاش اللعيبه دي ولا المدرب ده. بس ماشي يا جماعة، دلوقتي يعني احنا حاجات كتير حصلت. احنا هنبقى معاكم تاني الاسبوع الجاي بعد اول ماتش في البريمير ليج جيم ويك 1. احنا بالظبط. مشتاقين جدا للموضوع ده. بداية الماتشات دايما بتبقى طاقة تانية عيد. وعيد وحاجات والله العظيم تانية. عيد. فهنبقى بقى مع بعض ان احنا نشوف الرياكشن بتاع البتاع ده بتاع الماتش و... و... ونشوف بقى اول نظرة للدوري عاملة ازاي. عندنا ماتش واحد هو التقيل، ماتش تشيلسي ومانشستر سيتي. مانشستر سيتي. ده ماتش تقيل ماتش تقيل طبعا، هو في ارض تشيلسي، بالظبط. بس مانشستر سيتي لسه هو يعني فيفورت في الماتش ده. بالظبط. فهنتفرج. هنتفرج على حاجات كتير. بداية صعبة لمانشستر سيتي اظن والتشيلسي طبعا. فمتخش ان اي حد من الاثنين دول كان يتمنى ان ده يبقى اول ماتش. اول ماتش ده انا ما بقاش عارف اصلا اتوقع صعب. ايه في اي حاجه يعني. على الله. على الله. فهنشوف مع بعض. و يعني استنوا معانا وتابعوا معانا. Shout وقبل outs. ما نمشي محتاجين ان احنا نعمل شاوت اوتس. احنا قلنا في الاول شاوت اوت لنيون باي نيون، الشركه الجميله اللي عملت لنا البتاع الحلو اللي ورانا ده. علي عندك شاوت اوتس؟ الرجاله اللي منورانا على طول، رجاله صباح الفل: احمد جلال، علي ليني، كريم جودت. قلت اساميهم كلهم. قلت اسامي كلهم. في ناس كتير في واحد رابع هناك. تمام. عندك اي شاوت اوت تاني؟ لا تمام. للناس اللي بتكتب لنا كومنتات يا جماعه، والله العظيم والله شكرا. منورنا، وبنحب حتى ان احنا نتناقش معاكم. يعني حتى يعني لما بنختلف في الاراء، بس اه. احنا يعني اي حد بيقول رايه طبعا بحدود وباحترام. حتى لو شايف ان احنا غلط عادي، احنا عادي صباح بنتكلم. الفل. الدنيا اكتبوا احنا كورة كومنتات يا يعني في جماعه، احنا الاخر. بنحب نتناقش يعني. احنا عاملين القعده دي علشان نتكلم مع بعض. بس يعني طبعا يعني شوت اوت لامير، شوتت لأمير يا جماعة، وحشنا الراجل والله. المصايف. والله صباح الفل امير. بدلناه بساين جديدة، بس مش منورة مش برضه. منورة، بس مش بس نوره غير. مش ماشي نوره خلاص، غير. كفايه. والله كفايه عليك كفاية انت. كفاية عليك يا أميرو. هيرجع معانا أمير تاني لما يرجع من الأجازة. واحنا هنبقى معاكم تاني الأسبوع الجاي في حلقة جديدة من كورة كافيه. وسلام. سلام.